السلام عليكم. بدي أخبركم إنه صار في صفحة على الفيسبوك للقناة. كتير ناس سألوني إذا عندي صفحة على الفيسبوك. ما كنت عاملة صفحة للقناة، هلأ على جديد عملت وحدة بعد جديدة، فقلت بخبركم عنها للناس اللي حابين يشتركوا، يكون في تواصل أكثر بيناتنا. فيكم تفوتوا على هيدي الصفحة باسم بيت بيوت، هتشوفوا نفس، فتشوا يعني اعملوا search بيطلع عندكم بيت بيوت، وهيدي الصورة نفسها تعيد صورة القناة. وبعدها جديد يعني بعد ما منزل كتير اشياء عليها. وكمان في حساب account يعني باسم كمان بيت بيوت، فبيت بيوت بين قوسين فاتن، فاتن هو اسمي. فكمان فيكم تعملوا اذا بدكم friend request على هيدا الحساب، هيك بصير في تواصل بيناتنا اكتر. ف اذا حبيتوا الفكرة اشتركوا، وبنلتقي هونيك ان شاء الله. السلام عليكم.